احيانا نشيل هم هو مو همنا. يعني هذا اللي سبك شتمك، انت ليش تشيل همه؟ المفروض هو يشيل هم نفسه، لأن هو البذيء، هو الساقط، مو أنت. فأنت ليش شايل هم وضايج؟ لا صدق، تعال خلينا نسولف. أكو كثير أشياء في ثقافتنا الشعبية تحتاج تغيير. واحد خانك، هو خائن، مشكلته، أنت ليش ضايج؟ الله ومحمد وعلي وياه، خلي يولي. اللهم أبعد عني الطالحين، هذا دعاء كود ليل مع نهار. إلهي لا تدني طالح إلي. هاي الله دا يرحمك من كشف لك حقيقة واحد على مود تعوفه، ما تدنى له، تري ضايج.